يا ولد، اني من ضمن الحملة تبلغ لا حد يلتقي بال live مالتي. يكرم الله سعد معن يقول حتى اللي يعطي like واللي يشاهد واللي يعلق هم راح نجيبه. زين، راح يصير نفس خميني. زين، والله هسه تصير هيك الوضعية يا ولد، تزراب زراب بالكعبة. الدولة شو يسموها بالله؟ هي ايران، شنو؟ الدولة الاسلامية ايران. هيك راح نصير نفس ايران، نفس زربان. كرم الله، بعد ماكو نسوان، ماكو بعد طيازة كبار، ماكو تفترين وهيك متلوزة مالتيك، ماكو. كفو لك عيوني، لك عيوني. هذا منو؟ منو هذا؟ شو اسمه؟ اندو، اندو حبيبي، في دول عينك انت، دول قلبك. بعد ماكو يا ولد، كله النسوان كله هيك، بعد كله هيك. هاي المحنجة هيك، شلون بالله؟ هيجي هاقا كلها هاي المحنكة. كرم الله لك، ماكو هيجي، هاي كله وجفوف وجواريب والأمة. عم خلي نصير مثل إيران، خلينا بالختلة، بالختلة هيجي، ما يخالف. نزرب بينا زراب يا ولد. أنا بعد ما أرجع العراق يا ولد، جنسيتي كسرتها، ما أوصل ولا أريد العراق، خلاص كافي، ما أرجع. خاف ليني أرجع ازرب عليها والله العظيم. لك شفت عينك، كفو من عندكم على الورود وعلى هاي. ابو حمرة سوي قناة. لا، ما سوى قناة عمي، دروح اللي يعتبرون شو اسمه مهدد للامن القومي. بالله حتى يجيبوا لي منك من التربول كله. جيبوا ابو حمرة. اصير بعد كم يوم اصير نفس شو اسمه بهجت صابر، الحكومة دي خوات المتناكة، كله يجي كعبة بهجت صابر. تلقون ابو حمرة خلي ميز يجي: يا متناكين، يا كسوم، يا ابن المتناك، يا ابن ام بزرة. الخول ده اوه. شو وقت تتزوج؟ ما اتزوج اني، ما له خلق هسه. اوه، راح يجونك يا بدر، روح انت كل خير، كل خير يا اخي، كل خير. ولع ماماتي. كعبة، يا الله يا الله يا الله، يا ولد يا ولد، السالفة عضة كسة يا ولد، يا ولد، السالفة عضة كسة كلش يا ولد، يا ولد، حتى الله ما راح يوقفنا بالكعبة يا ولد. سيد أبو حمرة، والله أنا بالكعبة أنا سيد من صدق يعني. ها تدري أنت بعد باسم، تدري انت انا سيد وهالامور يعني ما يحتاج، مو تدري انت كل زين. هزة سكاريا هسه يا ويل. لا بربك، صدق تحجون؟ انا خابرنا علي، هو قال لي هزه. صدق تحكي؟ انا عبالي شقه. اذا هزه سكاري هسه اطلع من البيت. سكاري هاي هنا.